خرف لون ازف لون مرحبا يسون تيكلت النظام دونك اساقي اي تواليم ذفيري ذو قرات تفعم راد زرم راد واليم راد نزهم pour la première fois شكرا جامي دوني تكلي لوثي دي فوطان غير لوثي سكينان غاشو تهدر موك اف صورو جهلي ان كساقي اكنا ويغ دوث ديدي ايوا كنا تزرم للسراك نصورو جهلي سيدي يوغال et puis on va essayer de répondre aux questions من ميت فنان اواتي فنان اي غريت فنان فاش تاقي سيني تنمير يا عزيز اتداقي دونك غادي نسفهم خلال الشوارع غادي يحكوا خلال الشوارع انت يتي ديسكنن سمير داغن نا اتنوك سارين يسيد دي غتوالي مكر البورتاجي دونك ادوث ديالنا ايوا كتواليم صور وجهلي المير نوال يمدك والي طبعا فوالا شنو نخدم الساقي لي وساد عن دونز ننظر واحد نظن هضر في لاس طاس الغاشي العشاء بدا كنا عزيز ادوى لما تيكلتني عندك نروح حي الجناب اسمي ساكن عزيز انه نروح هكا تيكلتني تيسرى بزرو دونك الساقي نو غالد كوم اون فوزا برومي بلي ادنس الصورو الجهدي اي بي العشاء vers 4h du matin يدير شي كاع ميساج انك يلاق انا هدي عايز في حاجه 8h du matin je l'ai harcelé عزيز وي اخير خد هادي الخط الاول. وي دونك اسميس زبات نوالي ساقينا خاطي هذا سياقين هاك هم تزمرين الكل. اي اذا جيت ولا ترجع ترجع ايش عم تسقى ترجع يجي فرقي والله نظري عم تسقارن ساسا ممكن. تجي تزدي تجي هاجي اي غير وين تخدم لي ما جاكي لاقي باش ونديني بلي بضل تايوث ترجع يبا ولاش لا بوليسيون ديس ودو فغالا اوك تا بوشيت انت تسوالي مدهين يرنا مناقي لا غنزديكن خاطر ولاش تشوف هنا راه غادي ولاش تدري نكساونين يبا تلقى لقيت واحد يصورو جهدي هاتا انكو وحدس ساعة انكو تلقاني نزيك وش لا بوليسيون اسم الحافظ هذا شوف ذاكي كيف سويناكي افدا بنيس يمد غادي تالمو مقرب افدا بنيس بضندو دار في سراكي تالمو يا غتخمن فوالا يا علي مليح او بون زمير انا تردني شحال يسعى ناشو كمي هي غادي ديجا غي تديه ندادي وزعما الزمر دطر ماركي ضرتي غير تينا اثنا تبين ندي بدا ظن غير تينا ديجا تيهين يتبند لذا انت تستغل تاكي لنزت نهار سيك ذنب دي حرا اتنرك ساركي شغل ولاش هنا شجوره في سول انت تزمري ما ثارو ماركي ضن تبين ندي بدا ظن الكوتي كشطح كزمور وي اثن ديجا ذهين الصورنين قلنا ذهين اشون كنا ندي تبان مليح حد ادنا كد شطوح حرف والله مي نروح انا عند ديابي مي لقينا باش نوريك طاي شو طاينا خاطر شو طاين طري بيان زعما توضر دين فريمون زريغ بلي اتفاثو اكنا نقارص قبايلي تتوهمض خاطر قبايلي تدينا تتفاثو شوف في كتهدي كتقرب دارك كتولي غير طاين مليح اش كنتي كنعاد تبين انت البارابور في هذه اللي عندنا مزون طاين تاع خاطر فيك توتوشي كدينا هذا بوين تدوين رداكي خذ من يصدر بناس يسرقايا كيما مثيكي ذي ما مثيكي ثاني تفيكي روح نسيكي ذا سوي كي طاين تكفي كدا اشو غادي له كي توتوشي انت قريبا انا مليح فوالا درج فوالا
صح ثقيف ثقيف انت الكاري روح انت كتب كارو كان ديك روح عند تيه انت ذاك بان نكمل ياك انت كنت هز القرار ذاك شاف الكاميرا مليح حطيت باش يبان مليح ملي تروح انت واو وي حتى ثقيت تبان مك تروح ثقي شو ثقي يديني توش انت ما ماكش سارق الا انت دو توت فاصون دينا نتاخذو توش انت جوست كان غادي ندور على الريزون توريفي جوست كان غادي تصورني بوين تدا سميتها بصح اي بي خير لا غاس در بوين الدار داكي يخدمني سيبر كاع جو بونس ذا نشتا كيزما عليك كونفيرمي غدا هادي مين جو بونس ذا هي كي اماكي لاكي وكلي دونك وكيس زعما ديما بوين ايا ترقى كين كلا ما فاش ترقى بثاقي خاطر يغار شو سي عزيز ديجا ما نحكي راه مكاني ريغارد داكشي على حساب ويسعى في لافون فوالا تشارجو نورمال مي كومون سا سفي جوست لو رويسو هاكي ترقى مفتوح ايه اللي فريمون طايي حتى طايي حتى نسمس تاف داكي فان مكرسن ايه مشارسن لا فاصون مشارسن وكلي ولا سي با بوسيبل دونك لا ناتور اللي كيزبد بلي سي با ناتوريل سي كلير نت سي با ناتوريل ايغر ديجا اثن رنتنا ايوت الجهه دونك فكنا تحذر انت كنت تعرف هذه قد توقع مرة فوالا رنت ايوت الجهه يجي نظن اثن نولي فلا بايض قدنا السكن اثن ادروات لا سي كوفير اسمس سعاغي يبلغ ناكي اغوش ولاش اغوش ولاش اثني ذا ذاكيه اثني بوندار ذاكي يبلغ ناكي ني غايش اثني وجي كون داكي دونك وجي دي فلافون ا لوريجين وذا كنصورو جهلي تخدمت نوك بلو طار بيسك زعما ميك انت انا عزيز داكي فات شري فرنت داكا وا تبدا وينكي ورا ترى مطين في كارين سيدي تراسو كلي صورو جهلي ياس فوالا وذا دي قارن بلي الصوره كي كتسيبو ماتاس ترافيرسي بيان سور تزوجو سايقين سايقين نتواجد نون كنا في الجنان ناوي دي قارني فا كان مي ضصفون مي لا ماجورتي قارني كيف غامي الجيجل لا ليجوند قارني تقارد بلي طروا بيرسوني في فنان ثم طوث ركاز الميس اشو ثاكي بيان سور سوني كاين ليجوند قارني فوالا شو ساني بويسونس سويس زمرنا في الميزان ناكيتو لي ثاكي سوني كاين ليجوند ابارام تستوالي عليكم ارواح زوار كان داكشي كسنا بريد في البرواح وي كان سيرك ما تجيني بشي واحد توني كير دايما وي انا تبيني ديك نروح دايما في الخارج تبان لي بيضني دي سايقي اش هاد الشيء وتجيني ما راه مزيان اش مصبوح زين القران ترى مسجاي كي غنتنفضوا ندير فيدا نركو سارينا ما قربت تبدا في كيم فوكدا وي تولى فيهن وخا ما يخدم القاعي شو كتبدا فيزيتي ملي وكذا غتبدا الفيزيتي انا قاعد بغي غادي نكون ست سياف تاكين سند اكس عاد كاين ما تبغي بصح رزقا كي مقروف خلط شغل خلط خميني ساعه وكي ذا غارف لا ذا غارف ذا غارف يعني اللي ترست سير في الداخل فوالا متيارف دوماج
يا راه ما غادي نمشي مع الخمسة دقايق تدنا تد نزور تبدا هذه ملي ضاقت من الميه يطلق الخطر وتعدى دار كاع لي طراسي كي نوض شوف صافي كي دقيقه سورتو صورينا وجه ديو تسغالين تحلفوا ما كاينين سورت دينيرجي بوزيتيف الا قلت لك ربي فريمون تري فاسيل دو لا ريستوري ميم ذا خطر ميم ربيه هنا عندك كي كنت مغين ثلاثي كين هنا دوك تخمين ذاكي مازال مقرفه كاين اشو ذوا كي مازال تفهم مليح نجبر الوقت ني اي فوالا امكان كي ثورا قرنا سي زرارن يقدم وهذا كاع عزيز جي في دي بيير انورما خاطر يصدر بوين تنتيد فلان يسن تسقاكي جينيرالمون هنا رنت انت لا باز ويا لا باز سورتو تلقى تبان مليح يوم مرة يجي ذاغان كيف كيف عندك ايه وين كده يعني وقت ياما ذاكي طب عزيز وين نعم الدايت اسكو تي روماركي لا ذاكي ان كارير دو بيير ناشور مونجي عجا يا روماركي داكور دونك سويس فلاني خاملاكي كدير ذاك اللي كتقول فوالا اي بي ما تحش خاماكي انا هدا هيك ناشور هذا من يسن سوار سي بور سا كو لي تراس سون رار اللي قيمه والله ثلاث حطها ثلاثة مغار النازي سين راه شو دزاد شو دزاد لي كونستركسيون كي دايور توجور تقن نتصرف لي جون ميم يا اون ليجوند دي قارن اصكاد مردي سادي صيد لا بارواني نسمى تقارف دار ذاكي راه الصورة كيف وجهي ووث نوري كثير جامتي ولا اللي روشتي فوالا الصورة كثير جوستومون هاد فلسيه فوالا هذا بدي شي هنا خطر مازال الطريزو مقارنة ثاني فراكي ندي فد يعني فد لا فتن ندي فن بلي فد يعني كني لاق يا النظر ما هو راه مش طاين لي بيارني فريمون كيعجب مليح الحال نو je fais à Youtikult et la maison de la culture. J'avais projeté le film documentaire né Histoire et mythologie de Berbérie. À la fin, il est à Martin Ahmarbi. Comment ça se fait? Je filme l'histoire de la région et que j'apprends beaucoup de choses. Et que mes soeurs, j'ai aucune parole flaisse. Et puis, c'est une légende. غير سيدي مير انورم كوم سا باسكو اللي وين نتساف والله العظيم رجال غادي الشغل يدي قصد فيها ما توالف لي روشام ثيكي انت الشيري زعما بانتك العالي هنا ردي بان ملي راه تولد مش طاين الدادي وي اتني دوك ذا اثني دوك ذا بدنا رمي دوك سارين اتونسيون واحد 150 متر راك سارنا واش بظن شوف ما حتى هي تورا ذاكي فاندر صافي زعما كي دير انكور ميو مثلا كاينه راه نمشي شي ناخذ الديار كي البردور كيكون جوغ ثاني في شهر فوالا يا تولد حتى شي خطره طاين كمل زعما نوض سالم ايه دونك دواكي فوالا وين الدادي هو لم اوه لا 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 مثلا والله العظيم ما رجني جامي Vous avez jamais vu ça? Non, j'ai l'air naturel, un petit peu de boîte, il y a des couches. Après, باسكو خاطر بدا كيما ضغط يكون يمشطو ديك كاينه خمسه حتى المهم بقور يا ننض الزرد وادي كوماسي ندغ لي سيهن ارداكي صافي كودوك غادي ناكلوك ساعه غادي نكن شطح السيهن ارداكي
ولي ليش الإيمان ليكي راجي أتكون حزين. وي Il y a des choses qui est ولي تجي أمشي هنا أبري ولي كذا تجي أكسوناجي تحراو تجي تمشطوح رقيق ستادير اسمها دير المسا الموس تسادي غير الناس اكزاكت ما من لو ندا يسرن لي بيار شو هذا يمكن طاين رقيقه مليح اي فوالا في حكا راه واقي تجي ستنتيا وكسر لانده وسار لا دونك الا يوم الحضاقي يناخذ مثلا دي فاسون ستيل موزايك باش هذيك شي اونكور ميو يعني ما ثور ماركه ضد هذه ذاكي غايو ثغاوسا الفنيسن افضل نكي في دنس تغزي ورحنا راستا يعني اونكور مازال شغل غزا الناس ذاك سير ميتفنا Ah non, ce sont des constructions سانتر معنا تم قران لي باتيسور انت خدمان والله لا لكن ردو سير بزورو دادي اما ستني يفدا بنني ذا سفتي تنسفسين شغل ساعه انتريك سويسه تنسقن زيك ذا اللي ساقي تسقن ديك شنو وهمه تولي لي كونستركسيون اللي كنت في دي البيرو لو ماتشو بيتشو ساكساي ومان لو باي كونغو لي كونستركسيون اللي كوستون كيف تنقالوا في الدنيا سي فريمون لا ميم تكنيك c'est-à-dire كل بدا دي سون فريمون سيكلوبيك يرنا وسند المستعد ديالها فوالا نو باسكو ما ستوف على المستعد ديالها حتى من هنا كي لو كتكون المستوره اسكن سامي عليك اسكن جو في مونطري الحاجه ريغاردي باغ اكزومبل هذا نطف تقشطاكي هاتا تقشطاكي رقيق بارابور هذيك جو في اونكور الي ميو الطفاتاكي اسكز ما تساعد ريغارد امبوسيبل هاتا امبوسيبل ريغارد وكيس ليروزيون واو بدي نكمل تازه قد هذه ذهني دي فان اونكور ميو اه وي اه شكون وي تصور دونك يسعى يغير العادي دونك سيتي كود رويال كي ا 50 دو كونتر وانا كيسقى ماكني لا كود رويال ازال يا دي غيليو هكا Zaghi, vous allez découvrir en même temps que moi Soro Jahdi. Oh là là. Tu as vu comment il est caché? C'est pour ça que je vous dis et c'est pour ça que je suis Oh là là. ذاكي ثورة كي غدا دي غير ذاكي باسكو شاك فوا ماري لي هذاك ما كنتحسو اون انرجي بوزيتيف شغل ما كيكش مو كونتاكت افيك لا قدر جدودنا غير مزوره اقول مزال حتى ثورة هذاك يتقرا لي بيرني يتقرا غدا هذاك هذاك تنظم بالسبسيت شغل الدنيا شغل ديسكي قاعد انا برا رصد شغل ساعه ما كيتصطف الا وندي هذه هنا كاين فوايا بيباري هذا كي يلصق ديريكت ينطف شغل ساعه السيمون الوقت ني بيتاتر نظر غير مشى الدنيا استوري ما مشي يلصق مي كارغاس دي فوا تغض سوسيس نسني في داون خاطر ثورة ثاني تفين دي سوي اللي في داك يركل لكن يردو تسير بزرو يلصق ديريكت تطويل هذا الساق يلصق ينطف كاريمون كي كما استنى ذاك الشيء يرنيك نيا وكلي بيرنيك نلا انت كيف دونك هاتا صورو جهري فاش نهضر يمكنني بيرسونيلمون جالا سيت اون ليجوند ensuite جالا سيت دي روش دي مونتار باسكو لا عندنا اكزومبل فيه باسكو من فات اللي وانا نتفهم قرنت مي je n'ai jamais pensé que c'est une réalité comme ça c'est une construction cyclopique امشي خدمن Et c'est toujours la même taille,
يغيل هكذا الكفاو. يكمل وين كاين دعدان دونك السياقي يبين هاي كملا كاين. يكمل كاين يفضل كاين من الزقاير. اي مقور يعني عندك كاين دابري كاين واش نتفرغ جوجل ماب وكلي المهم هذاك الا بون يا كاين تيجن وكاين تدخل واش اللي تدخل من الناس لا شتي الدنيا غيظلي باللي شغل يقول ربي سي ليستوار ديال تمورتنا نغ ليستوار تمورتنا وقت نصح النار الا كول هذا قول ربي سي هذا نونضر وماجي je n'ai jamais vu une photo réelle من الصور الجهري يبان دونك هاد الحركه كي هاد السكينه هاد لي زيماج ذاك ثورة عندها لي يرد فيها كي غادي نتلي بيارين سلاكين بوكو بليس هادشي ثورة بون فينا هاد ارجيسيني وهذا اللي زكات الحركه اللي ساقي دونك جو سي با qu'est-ce qui l'a pu séparer هذا ça reste mystérieux et puis داغن اواتي فنان امشيت فنان اي غير فنان سي دي كيستيون كي ريست راه محمد l'histoire نو نتابع on est émerveillé devant on s'émerveille devant les pyramides d'Égypte les Stone Age de l'Angleterre نعاشو on s'émerveille devant la muraille de Chine ساقا et tout يكون ذاكي tout est laissé à l'abandon معليش مزور انا ما تخدمني بلا كي بلان تيزوين صحتو مي تقول لك كيس كي ني زومبيش هاد الناس اون فا رينوفي ريستوري يمكن ازم دخل ممكن تنتظرون الغاشي ديجا كثورة اي كي تحسو ذاكي l'énergie positive qui تقارب franchement زعما دينا تزايف لي بزاف سي كوم سي جو سوي دون ان غروت لي بابا تشور ذاك روج ابري وزمي غادا بعد كلش وحدين كاين فغي غتفضل franchement moi j'ai envie de partager avec les gens l'énergie j'ai envie de partager avec les gens les vues j'ai envie de partager avec les gens le bonheur d'avoir une histoire d'avoir des vestiges comme ça chez soi اللي كان قارن سميت بادير دابا بعض كاين الصور الجهلي كي اونتر كيمي يسعر معنا نونس قبايليت يشهد ما شو جو سي با لوريجين الهضره هاكي مي يكونوا اون روبوس ديك كيجيوني في الصور الجهلي روبوس رب فوالا كاسكو روبوس فوالا بون nous avons donné des noms يفوحن اللي فيستيجنا يمكن اتنتن نشرح généralement ça se passe comme ça. أبناء par exemple ماكلة السمية كيدين عاشو باش تعرفي الموت. فوالا. دولار لقيت تستعفوت. إذا قدنا في نترس داكيني دا ندارحو نثيقو باش. ادويراو في السلاكي. ميم لا ناتور داكي تفرح زعما خاطي والله العظيم شوف هاد التسكينه داكي هنا ترقع وكسراكي يا ترقع غير التسكينه ديجا تجراكي نتفراكي اكيد يجيني ديما غنديهين هكا هذيك اماش نتنادي ليستوار ومكاناكي بلا واش الزمر غضحكوض
كل قلاغ سي لا بروميير فوا إدنو سار داكي وكن ديكوفري مكاناكي وزرا شو حكون فلاس نقوم ما تنفهم. اي بناتي ونقوم كنا هناك مقراش مليح يعني غادي نمشي هنا مشينا المو لو كان تغزو زيد تقطع هذاك وزيد تقطع الصورة كي الخليقة ربي خطر لا مسوار نظام مشطاح لا تمشى بنا الغرس هكاكيا طوقتنا ميكين يقرزع هكاكيا روح جهة ندلس نغني ولا فاطي قري هكا جوز ما راكدين يغيبني يظل لكن جهة الزهر وكاين نغني صورة هنا ندير القوم ما نشوف ومن بعد لا وليت دينا زمان نضرب في خدمة التيليس الشغل ولا هكاكي راق وناشط كان تدي صور تساوي أسيد القران ومن بعد برو قارو يخدم أنا إذا شرفت شغل أزهر راكينا شغل تكسناس شوار سين بينيسيون نخدم من وين نخدم من الحاج بينيسيون تاع مكاني الصورة كان تازال انت عادني ناس قبايلي تازال مي قد نينا شي لنا كسار شي لنا كساون كسار الروضة تمذا الزفجة وكلي ذا باراج نسيت سويت دار بيح فوالا ربيح بس غير ديني تساوين ديني تساوين أو كساون الغابة هكذا أنا في الساون هادشي اللي أنا في الساون فرا متقصر الوسيفة كاكيا تصور واحد كان قريب 100 متر تصور القاعدة السكنية تقريبا إلا ولا ماني شي غزال وسيف منين سما تصوب وسيف القارني مازال أبدا إلا الصورة كاينة وكسر هذا فضل هادي تيغيت سنة غالتينا كاكي وسيف ذاك السر راه تيدخل مازال تاع القارن قلت ماذا في تصبوش سي صا كاين ثماذا تماذا ماشي تماذا تصبوش تماذا تماذا فوالا خاطر ساعات تماذا تصبوش هاكي ثابتة لقيت فوالا صورة جهيز قارن أنا كنطوس خدمة السابع يوني بنون ميس كواروري ساسك سمودا ضروا كاكيا في بنون دونك كاش فيها الماشين اللي عبالك كاش تصور شغل نحوس على ساون تسميه زمان نطرف كان من الميكان عطي وقت نطرف شحال ستة قرونية ديما خمسة عاودو هنا نو تركي يروح قرونية كاين تركي لا ذاكي depuis 1525 à peu près 1525 à peu près, à peu près 400, 418 au clé, Hermé 1830. Officiellement, il y a 1830. Donc, il y a quand même 300 ans. Quand même 300 ans. Et je m'adore dans les 1830, les Français n'ont pas fait grand-chose. مي كون لقيت مول القبيل كلشي قيمه كندير ودي وخانتي ولاش وين نديش فان نسكن كان في بزاف تاعين تاعي يبدا غادي يبوين فلان يسنس باراج باش نهضر اتربوني بلا فلان يسنس وكسري اكيد نبزا ولا لا نبزا غنيتي لا وين نرزام وين لا يمكن يبدا صار زغ لكن ظروف ولا ظروف ماشي لازم تصغدي كل حاجه وكي غادي وكي غادي ترصد في الزاع ماشي تفكير ودي وين رحت ما دونك زعما ديني تقصح نقصح هاتي ساعه شوف لا بروفيسور شغل لا وفاصل يسمع هاتي ايه ومن بعد ملي يفوقوا الناس وكذا حتى تدخل الناس يجاو بيوت القصح ديك عاد ما تبغاو الناس مرات تعرفوا الناس كيف كتشوف لي دوك كانوا دونك لا ماتيير سوا يخدم ماشي تفزع ماشي تفكير زباد ديال القصح ما يخصو ارفا دوك كيساع كيوري في الماس فوالا يسان كوري في الماس هكاك اسكو بو ايماجيني بلي سي ان مولاج c'est-à-dire il قرص لي جيو بوليمير c'est-à-dire une matière القصح الماكي سي فري ها القصح وي القصح نو القصح كيديا القصح مرض هادي هكاك تولي إذا لك دي ولا رجل تولي ولا كيلا مرض تولي كيلا ولا رجل C'est vrai, c'est très important la matière سي يخدم خاصو كيجيب مزواج على حتى في الساعه وني حلا وني même les décorations روح كان سيد واش كون بو ديستانغي ان بوز مع الوالد
هات المكان بعيد. معنا voilà dit. Donc, Sorin n'est pas derrière. Il a traversé Dagui. Il a traversé Dagui, donc il a direct. Il a après nous, il a fait bien sûr, le reste de Dagui. Il a fait أين الشفير كاين اللي جاي نقص وطاش أمش؟ أين الشفير كينقص وطاش إيوا دي واسي خملك أنت ما أسكت ماشي. ودينا قص في الدقي ودينا من هذيك المورادي وي. ما زيد فرار حنا دابين فرار ودا دي غليد جليد المورادي بوتا ماشي كيكتب وخرجت القصح فوالا داك فري الرز دونك وي القصح ديريكت. وين ما قرا ستروميت الجرانيت. وي وي سي جرانيت. هذا اسك شافي الصايقي شغل قلال ثلاث الحاجة je vais vous la révéler aujourd'hui. Il a un petit dîner, sauf peut-être pour certaines années, au-delà des légendes. Hein. Au-delà des légendes, il y a une chose, les recherches Tingouragi, حقنت غرسنت سفهمند أميش بنان لي بيراميد نغ les constructions cyclopiques. السيرو بعض خدمت انت avec le son, les ondes sonores. Assini comment? Peut-être que tu as oublié de soigner, assini oui, tu là il est en train de. وين تفكر قبل وين تفهمها وين تفكر دون 3 éléments. هذا صانغي. يمكن غير بلي صانغي. أستفاد باغ إكزومبل فيبرور، تليفوني يسعى فيبرور. تري بيان. مالي سداخل تاع قوشت، وليش تاع قوشت تفيبري؟ Ce qui fait que s'il y a des ondes qui sont envoyées et puis ils vibrent. Voilà, c'est des ondes sonores. C'est le son. لكن par exemple le son. الصماد يروح الهواء يشتمد après il est amplifié سداخل هنا. لاغن يزمر يتوفي الصوني يبغى يبري. ما يتفيبري في الطابلة. زعما ادير غادي واحد الناس. ماشي كشي اللي صايرين. Alors imagine بلي il y a un son, c'est une science zik خدمت maîtrisite et puis une fois des traces ça pas des traces. Imagine بلي il trouve une gamme انذا هاد الشنون غتغنين غتفور مع شوخ et puis il y a quelqu'un et puis la pierre commence à vibrer تيقوم تسافر عند سيوا تجي تمزورو et puis ميدنا لانتلي بروف نكون ديجا من المكان إفلاح ما روح بكري النعمة باسكو تحوجي تيويزي تدون تيدسن تلاوين صغارات تصور et puis أين لو كان مشاكلني بوتيتر من قيمة الكير من 4 أيام كوارخو تسلك انت تجيو في التيري خدم الكوراج الكوراج ليه سي دي فيبراسيون ثلاثة يضاغن أي غير بارازوب في قبيلين جوسكا ماتنون في غراتي نيسنت elle provoque absous dit pourquoi le son il va provoquer donc elle va envoyer une certaine onde
Voilà, c'est des éléments, c'est des fractions qui étaient mais les anciennes, voilà, je les révèle. Vous pouvez faire des recherches, mais voilà, أمي سوريين إميرقن أن اشتراثن أما ذي لي بيراميد ديجيبت أما ذي موتشيبوتو أما la muraille de Chine أما السروج هدايدي donc c'est une science qui a été importée que nous avons perdu c'est une science خدمت avec le son c'est-à-dire la vibration de la voix sonore ça a un effet extraordinaire. رايت par exemple جا هضره يهضر يتفتي رايك تسيوله اتفهموا اور سيتي ان فيبراسيون que j'ai émise donc ton oreille la capté كيف la caméra ين qu'est-ce qu'elle reçoit ça qui accepte les vibrations et les traduit en son par exemple elle تفهم avec le cerveau c'est la même chose خدمن زي c'était avec le son. Il a découvert dernièrement les vases et la pyramide de Saqqara, des vases dans la matière c'est impossible de faire à l'époque. Et c'était les sons ils se la carrière d'Aswan. Vous avez شحال kilomètres des 600 à 700 km à 1000 km تساوين la carrière يوكداوين la pyramide سميتها Saqqara Khéops تساوين دي روش ايغر لخاطر صوابا اني ذا تريدوين c'est-à-dire le neutre le plus si jamais un son اني ذا يوغر zéro après c'est de la gravité ولاش ومن بعد لا بيرني اتلحو elle est provoquée par les ondes aiguës le téléphone portable c'est le plus bel exemple يديروا فيها كثر يزمر يسكو يا ah oui voilà c'est le secret est dans le son. Voilà, et j'espère ça leur parle. Voilà, j'espère que ça leur parle. Comme ça me parle qui les chouaregi mijbden. Bien sûr, par exemple, un de fois les sources. Les sources, je ne peux pas les citer. Parce que تبع الشوارقي سخيلا زعما غير غنليفر باغ دو 300 باج 1000 باج لازم تكسكن ان فراز افايني انان الشوارقي ستادير كيلي باغ دو ليستوارقي ايمازيغون لو سافوار دي زونسيان لي باتيسري اونسيان تحوس تفهمها دونك مالا زرا باغ دو فيلم ان دوكيمونتير غير غنليفر ناشو ما الا فدرن الحاجه ني مو سا مانتربال اللي واش التحفيظ دونك التجمعات عند النظام الترقض في مسلمين يمكن التصنفق اشوف في تحويسه اي تفكك باغ اكزومبل كاين باغ اكزومبل لا ريفيرونس اللي فالف يعني زعما حكش تقرا اجي كازا وتصفى لا فرازني من كاين يوفيرت دونك جو في با دونك ان شيرشور سي كوا وين يتنادين يتافد مي السمالي دي تافد يتنادي donc il ne peut pas dire j'ai trouvé. Les problèmes ce sont des chemins. Des escaliers, ouais. Des escaliers, ouais. Mais il est ici, on a voulu adapter escalier, il est on a là, on se rend, il y a un escalier qui est dans le fauteuil. Ah oui, les chemins, donc qui se fait mettre je vois là, c'est une théorie. أدني بلي العباد لا سيونس هاكي تروح أنا لي بارتي لانت لي فيديو ويت تفهم الشغل هاكي sur l'échelle du temps parce qu'une ça نكوني l'histoire تبدا هي avant Jésus-Christ نحسب maintenant zéro donc 5000 ans avant Jésus-Christ قسمت دفن l'écriture cuniforme et la Mésopotamie donc تبدا l'histoire Akinuk c'est la préhistoire on voit donc la civilisation elle a commencé à la naissance de Jésus donc ça a 2000 ans et quelques. Mais le Cro-Magnon, il y a 30 000 ans. Avec le Néandertalien, où il y a des grottes. Donc, la période est moins 5 000. Avec moins 30 000, il y a 25 000 ans, c'est Oulèche. C'est l'âge de la Terre. C'est Stone Age. Mais la civilisation qui s'est attendue 25 000 ans de temps, Oulèche, je ne sais pas.
نقوم نفهم ça ne veut pas dire اللي لا لا c'est une science qui ne dépasse فلا ماده فكشني ذكي دي واجنون يعرف ده تغفري يتجنى ناس يتسوترو كل كين الدفر un mur cyclopique الماجي ça t'interpelle, ça te pose des questions. Et puis une fois dans d'autres constructions, une fois d'autres mystères. Donc le Choualagi, là une civilisation, أزارنا مخبر أزارنا يكاد سي القرن الزمان قوس مدنك مفاد مالنا الموجن بوشير أساقي سي نوتر دروا et c'est notre devoir الناس النادي أزارنا النادي لا صرنا أن تروح على مكونة ميجي حكا هذا قلت بازا مش تقارن الصورة جهدي أبكينا قويين لا يا ريا يا ريا ديجا نكون يبد نروح من بعيد ديجا شتيني صغيرة أمشي تفرج ساكي جو سي با ما تسدير لا يلقاك الشغل لا شو جو سي با دونك سي فريمون رار اي بي سي تين بينيديكسيون دابا نكون نصحى الزهر باسكو ربي كيربان نوري نروحو توجور نتساف دي زيليمون نتساف العبادات تساكن باغ مدني لي زيليمون اللي حكاو سينا مدني ذاك كاسكون راكونت بارتر دي ليجوند ني الحوايج انت داغا تلهانت سا س ترونسميت باسكو باينيك داكشي الجدود شي لقى تعاودوا ليستوار سي كوم سا توا باغ ليفرني اليكس الي روتس مي ديكيرو جرود مش توحس يحكوا في لا فاميليس انا سيدي كراوي زاريس même تجرى après ils assument مشطوح pour déterminer à peu près les couches neiges l'année qui خمنا quelle année qui خمنا voilà comment on reconnaît l'histoire comment on devient grand quand on appartient à une grande histoire أمثاقي خاص توفر toujours رانا غادي نشطح يرمي نغا ونحملها مورتنا يامي نغا نوفا غتنهود اي غير باسكو السيناريو قيمه خليهم هو نغور تروحوا كيني امشي كل شويه كي ورد مالا ايوا ونديني ما كيمشيش شي خلاك ولا كيني وكاين هاد الحق شنو كان بوفوار هاد الحق كاين روح تجلس واحد جمعت عندك كاين ديال انا كاين او ساون عارف الساوي ولا اين هاد الحق مين في روح ندير تاسك لعيبه هذه وي لعيب هذه مستوى ذي ورده مزيت دوكا داسنا تسير بنوات تسير فواغ كان كي قال لي غير فدير امي تاكل احمد البرتي وقيلا غنادي ولا غنكمل دينا كاين باش شكرا هو ليسونسيال ميرسي بوكو تقدري نقرا كيفاش يلا ذاك كارم ستون كاين بعاد ميضار ذاك لكن مازال يتبان كاين فارق اماش كاين يقول فرق تبان مليحه اسكن زعما انا ضربي تولي نضاي نوري يلا نوري من بعد كان ذاك البور ذاك شكون هكاك واضح الا ذاكي ابري هذا حتى ها سواد ايفنتك لا سواد نو كان ندير انت عروض السيناريو اذا كي ذاك هي كسان دي غير مقارفيه الفقاري هنا كانوا بيت هي تعرف كدو طوطوي نانت ايش كيف الحاره النيل الفقاري هنا فغار كيف فغار مثل سوق الحد اسمي سدر تقول لا وزمان بوك دماغ غيلاس
غير لسنا دونك نتاويتي نسكنات شغالاكي ثلاثة الصحراء وسنا كي شناطي وغالون نوز الون فيزيتي اوسي مي غيلاس يستنتقد لي زيكيتي يستنتقد اين يكتب اما لي سامبوني وكل سي با une tâche facile je vais تفهمي واحد الحاجه par exemple لي زيروغليف يباولوا شكون يفهمن اشو بغانا دينين ابارتير بري لا فان دو لومبير رومان 4e siècle après Jésus-Christ ارمي 1882 ناشو اولي شكون يديسندر qu'est-ce qui s'est passé il a رسمي يروح وين كان نابليون l'Égypte يبغي لي سولدات دونك بون لا فيل دو روزيت وفين ان بيير خلاص لا بيير دو روزيت لا بيير هاكي تسعة وفين تكتب اون تروا لونغ دير سوفلا لي زيروغليف يتلماست سل ديموتيكس ديال ديموتيكس ستي كيتور ايديوسان ابري c'est-à-dire c'est simplifié après soit c'est un texte grec ومن بعد شامبوليون هاكي c'est un français et تفيتينياس إلو كان سي لو ميم تكست اكتراديو اون تروا لونغ ومن بعد يكوماسا غادي نتديشيفري اشو تيعاون مليح يفوا لو كارتوش دو بطوليمي بروميي يفوا اسميس دينار ابري دا غنقص كان بطوليمي يفوا دا اسميس دونك يولى ابري تمشى في لو كارتوش ميان داك اللي كني اسميس كني ابري دينا ابري تفد لي زيليمون خاطر انت ديجا يسل لو غريك ابري ديسنطق باغ اكزومبل لا فراز لي غريك هادي يولي ابري اسك تمشى في لا لونغ ني يكتب لك اسم ديموتيك لي زيروغليف اي بي اني ولا يروح شامبوليون يروح على لي كوبت باسكو لي كوبت نوثني يدي قيمن شفنا بيبري اف لا لونغ دي فراعون لي كوبت اي لي كوبت كي اللي يسنداني مزيغن باسكو الكوبت كي مزيغن سي لا ميم شوز كان دونك يفاد الحضورني هضرنتن يمازيغن هضرنتن لي كوبت ومن بعد ابري كوماسا من بعد ابري سنطق فهمتي وسن دابري ويا ils ont développé ainsi de suite donc heureusement il a Champollion il a réussi سنطق دي زيروغليف يقيمن بريسك زعما دينيض شو حسيبها راه مليح مي 8 سيكل 10 سيكل ايماجين دي 4e سيكل جوسكا 19e سيكل donc صافي 15 سيكل ايه فوالا ابري 14 سيكل 15 سيكل وشو كويزرناك شو المعنى بغيت لي زيروغليف دونك دوغا غير لسنا ذايني كخدم هكا ثورا on doit l'encourager on doit l'aider on doit lui donner les moyens de faire ses travaux خاطر il a vraiment avancé انت يصور ميم بس القرايه ناس non seulement يستنتقد لي سامبولني مي ميم بارابور مشيت نكتبن انت il a découvert le secret par exemple ترفاس يغير باغ اكزومبل ديسبونسني مخوان نقول تسجل انا دينا تسجليتو voilà à peu près c'est une science qui nous passionne ابيدي نقول لكن يدفن زيك نتوهم نفاد صورو جهري بي فوالا العباد دي ساردكيه ديال صاف ديالوي وغاتي سير وغاتي هود وركوس نفكار قيمه ونزارع نروح نطمع ويا ساعه لا ميراي ديشين ساعه حبابك باغ الكوليزينين روم والله العظيم تركوني على الجدي صباح سيجار فانت هود وهذاك جانتكني على طاف يقيم اي بي فوالا صديري في من المكان داكي سي بلوز انسيان كي لي رومان شوالاكي سي بلوز انسيان كي لي فينيسيان لي غريك سميتو على ليجيبت وفان ديجا لا سيفيليزاسيون لي غران بروفيسور كلي ارشيماد اللي كيسقى كلي لي سافون شفا كلي ليجيبت كيغرا سياسيون سلوك كنا تخدم اي بي ليجيبت كوني سي لافريك دي نور باش نقرا باللي لافريك دي نور دي مازيغان يفرعون دي مازيغان ياخذ راسني كونفيرونس في دارفي راه يجي يتفهم لازم داير باز دوك دي بروف مشي رمي الدنيا باللي يفرعون دي مازيغان سي فري يهضر اسمح لي هضر صح مي باريسي با تري
تريز انتريسي. نو كونفانكي مي يومين نارا صدر بعض لي بروفيزن تفكير سدهاختن صباح سنيده تصحى مي تقنع نارا ابرش طاحت واحد السبب عشان باش قاعد كيورا لي فيديو باغ اكزومبل ان سافون بس اسبانيول اللي فرعون دي مزيان غاتوايتش كاع لا فيديو ني هو باغ اكزومبل الشينوا ينادي فرعون دي مزيان انا صافي كاع مننتي دي فرانيه ثم متان ما تدني كوني وش يومنا شغل دقيقة خمس دعني كونفيرنس دعني بومبردس لازم نهضر في لا ميثولوجي بربر ابا تصامبلي ناس يرحم بكم ناس وشنو هذا ابرق عندك الخرافات ناس وي ناس ما هضر في لا سيفيليزا اسمها في لا ميثولوجي ايجيبسيان سي لا ميثولوجي غريك سي لا ميثولوجي رومان سي لا ميثولوجي اندو سي لا ميثولوجي نغنداكي مزيان خرافات ناس غير ويال سي لا ميثولوجي كل خرافات ولكن كيتحقق اشو غيصاوضن اشو غيصاوضن ما يحقر مالنا غنمي دوغال نتوغال كان دير مي il est temps اسكو اناك الشيخ محمد الحسين خلو نتي 10 يحلو تبيون دونك شد واحد ان با اقدم انا ما هادي فان كرا هادي فان كرا كيعبر بها حبيبي ميرسي ولا كلنا نونا ندير بوكدا ما عرفتش نشطوها لكن مشوار السوق ساك سي حمد وين راح ثورة بسرعة اليوم كان 15 شهر ما حد الزهرة ما تسير من فاس النوان ما النوان 10 شهور نعم هذا اللي كان قلقنا كل عاش دوم فاس ديزال ترى تصبح مسوى الامان لا فايدة on n'a pas pensé on n'a pas pensé لا غير كنا نبداو حتى ولا كاش كنزعما لو ولدي بالنسبه هكا دراسي احمد ذاكي زبدني ني ببري واسكو اون سيتو دونك اشنو توالى زاتين باراج تيزي راشد كاين كل بريد ولا تيزي وزو كاين قوبعين وين ذا ناس سيمون يحد يقاونو كل ذا ناس سيمون اقاوج تفيري لكن فوجيما دونك ذاكي كديت الجناد اي تبندوا فردي ساكي وكي كديت الجناد اتاو كديت الجناد ذاكي جنادن او كذا كديت الجناد اكين ذا الزغن كاين كلي اي تدار ذاكي مشيش اسميس تدارت مقدمه ادنو غير ماذا باراج نجبد يعني دونك كيسكي سيباري ادم طفها قلع فراغ الميرني دونك فوالا سيباري نو كوكاتاه دونك الميرني يغادي السيام هاك ساوناكي فوالا احمد اش حكونا فوق خماكي تولد ذاك ترى نفتي سير ثاكي مع اسرع تشفي راسنا خاطئ شوي غاز غير قروز السلاح غير قروز السلاح وي حكيت كان ذاك خماكي توالد ذاك هو دار مع اسرع قاصد les années 66 à peu près commencé à تسناو كان كنت في خماكي يلا بريده خلاكي تساوي واحد عطاسي تساوي الغاشي ديجا عندي لهم مجروح الى ريجون تداوينا هذاك تداوين ومن بعد سميت فقان بيان سور طفنا لي الغاشي لا نزل اخر وطفنا لي الغاشي المجهود لا نزل اخر فقان سميد فورنيرون دونك روب خماكي عطت الشهيد لا بريني هدنت اي بي في حق لا ديبوندونس جينا مكان ماكي كيني فرونشمون اذا لمنينو
Ama Darawis, ama les autorités, même peut-être une association, Adasen, pour reconstruire Khamagi, Akidum Kanagi, Atsban Labrini, Adakimum Kanagi, c'est un parcours, c'est un touriste. صور جوجه اللي قدرنا اتسبان وين عن ملوش ريستوران ديس باسكو ريستوران ميم خلال وليش ندير ريستوران لا كثر لي زونسيان فيشتي باش تسويه مورتنا دونك ميم يمكن يزماتنا ريستوري اي بي فوالا اون ايماجين هذا كذا الغاشي تزورون سي ان باركور مرحبا ربي اي توارات مدن حفور الشيخ زي هكذا لا ترد تداولك سير زون ايه لا دونك هادشي ميم لي باج كيقولها لا غارفاكي سيزيك يقضي يصبح احمد بدات كيسمو نوك تفركيو نوك ذاكي نوك باش خدر نوك لي يفركيوني مخوان نوك لي باز ما حرقنا عمرنا لي خطاف الناس ديك السير بوران به وزد الشفران كنا تنقرا لكم دي حال لا السير بوراني هو يجيب قرناس داس السير دهست السير فيه هاد المواقيا والمواقي قرناس قرويا واقي سير في الساون قراس النار بوزويرا النار بوزوير النار بوزويرا نو دير تسيقى بوزوير تسقى بوزوير واحد واحد تسيقى بوزوير تسقى بوزوير ماشي ذاك عندها بيضا بو بو زعما كان في الساون ويوصل عندك اللي يكون يدوك يعرفك عرفوني ومن بعد كنا كنا في الساون قراصي زرارا تلا حسنات تلا معلة تلا إيمازيشن باغ اكزومبل أحريق العنصر وفوريش سام ذا يوم مذكرنا سميس ضيو سنين كانوا نفرنا أنيس إلا السين إلا قم الصباح أنا ندير نزران فني إلا وايض بيزار يكون البريمير نيل ماشي يكون مو بيزار ونا في الساونا خيارات في قاري ونا قرنا سميس كيف لي تعدي ما كاين هذا السير من فيها انيدا يعني دوالي ما تفوتوا به شي طوح دراكينا انيدا يلا انا وثقرات سيت une merveille déjà كان يزين وين صورني يا دوك الحق هذا ما دوك ساره قوم كناكي يزمر هادي فانا سيوغال لو كان شكون ما يروحوا زراكينا طلعين هما سين الصباح ندير هاكي داكور يشبح ثاني ثاني تاكي دونك ذاك بخاميني تيبنان تيبنان صعي واخيلا مغلي ضغاري اللوح ولا تلاقي عند السيري هنا الزيت عند السيري هنا الخيم
هذا صافي غاري يلا بوس واحد رحمة ربي وهي شحال ديالها خالي ديك ساعة والله لا هذه الهالة هذه الهالة اوه استغفر الله يا رب نرجع ما تحشيش داخل هذه تدوى كنا هذه صغيرين نزرع تحشيش تندخل هنا ما نسمش اسي احمد يعطيك صحة هذاك وين هذاك بلا نصيحة كنت احمد لا ممكن يسعى ممكن ذاكي شو مزيد شاول كثيرة اه يمكن قرن سكو في بشرة اشو نظام يمكن قرن الشموخة اشي نديس تالا يقلنا نديس لا ناتور قوات جرات قس لا فيلي ما فيش نضار هنا ما كاين سوري داريتي اش هذا النظام كان سنيت سي بور لا بروميير فوا دو سهر ذاكي في فوالا النظام كان العاجي يشبح ديكوفري ديال الحاجه بويا نديك مثلا عزيز يسكن انا دافري تعطى الصحه تنمرتي لا ويليش فلاس يعني كاين فرحه غتصل ميدو سما ميدار زمر ذاك غورنا يمدو كوال دونك فوالا وجيت زروغ 60 روش هادي ديتاشي داكي كوزراكي وجهكي فوالا نخمد اون بون بالاد شاو ندير دور ضيم خونا ماكي تياركتيكي سينا قاني مرتيك عزيز يضلي تساور ضي نغيد 3 دي وات نكش كاع دا فيديو ني خدمه ميزرانا دايور نغيد الا كنروح السروج هذي ودار ذاكي شوي فريمون ايميرفيي دونك يعطيك الصحة نفد بارازار سي احمد اللي كان سي احمد رزدار ذاكي دونك وهمك شميت الى غاشي الناس كي بجهله كذا فقر هذا شو فقر زوار انا سمكن هرشنا اكو لو يسوي لي تليفون اسمو كريد ولا بايت رسالة يقول ضرب في الصور تري بيان يعطيك الصحة في كذا دي زانفورماسيون ايا نجي ولا يعطيك النون واحد ميرسي بوكو ميرسي